المعادلة الرياضية للسعادة اللحظية للكاتب الدكتور محمد نغيمش، صحيفة البيان. حينما تتوقع أن مديرك الجديد سيكون سيئاً كسابقه، ثم تفاجأ بمهنيته وكفاءته ودماثة خلقه، فإن ذلك من شأنه توليد سعادة لحظية يمكن قياسها رياضياً. وهذا ما يحدث عندما يحقق لاعب كرة قدم أو عداء رياضي مصاب أو غير مستعد جائزة أفضل لاعب أو المركز الأول، فإن هذا الحدث سيصدمه لأنه ببساطة لم يكن يتوقعه، أو بالأحرى فاق الواقع توقعاته، والتوقع أصل في مسألة السعادة اللحظية. صحيح أن هناك صعوبة في التنبؤ بمشاعر الناس، إلا أن العلماء قد تمكنوا من الوصول إلى معادلة يمكنها التنبؤ بتلك السعادة اللحظية التي تغمرنا. فقد توصلوا في بحث نشر في مجلة أصبحوا أكثر سعادة حينما أدوا أعمالهم على نحو أفضل من المتوقع، من خلال مهام محفوفة بمخاطر للحصول على مكافآت. وحلل الباحثون نتائج المشاركين في تحليل كشفه الرنين المغناطيسي لأدمغتهم، والذي تم فيه تخييرهم بين خيارين: الأول مكافآت نقدية واضحة وأكيدة، والثاني مكافآت مختلفة لكنها محفوفة بالمخاطر، ثم يطلب منهم الكشف عن مستوى سعادتهم بعد خوضهم لتلك التجارب. وكانت الخلاصة وجود منطقتين في الدماغ، الأولى ترتبط إيجابياً بمستوى السعادة، وهي مصدر أساسي لإفراز مادة الدوبامين المعززة لمشاعر السعادة، وتعد عاملاً رئيسياً للصحة العقلية والبدنية وفق تقرير بموقع طبي، في حين أن المنطقة الثانية تؤثر على جملة من المشاعر من ضمنها السعادة. وكان ذلك ضمن لعبة إلكترونية حملت في هواتفهم الذكية. ويرى العلماء أنه صار في مقدورنا النظر في اضطرابات الحالة المزاجية والسعادة بصورة كبيرة، كما يساعد ذلك الحكومات على تحليل الإحصائيات المتعلقة بالرفاهية وفق تقرير للBBC. وبصورة عامة يعد تخفيض التوقعات أمراً محموداً، لكن المدير يتوقع منه أن يخفي ذلك التوقع في نفسه حتى لا يتراخى المرؤوسون، والسبب أنه يخفف من عبء الضغوطات على كاهل المديرين، خصوصاً أولئك المصابون بداء الكمالية. للاستماع إلى المزيد من المقالات اليومية زوروا موقعنا الإلكتروني مقالات.me.